وهلا رجعنا من جديد بعرض قوي كمان هذا الاسبوع، بس رح يكون لمدة 4 ايام. كان العرض كتير مميز وكان التفاعل حتى مميز جدا السبت والاحد الماضيين بعرض اشتري وجبة والوجبه الثانية مجانية من مستر سبايسي. هذا الاسبوع رح يكون مميز اكثر لانه رح يكون لمدة 4 ايام ورح نضيف عليه وجبة كتير مميزة وهي مندي الدجاج. تمام، يعني عندنا هلا وجبة مندي دجاج، طبعا بتيجي مع صوص المندي، بناخذ وحده والثانية مجانيه، واكيد شاورما الرويال يلي جربوها الاسبوع الماضي كانت كتير مميزة وكان في اراء جدا ايجابية عليها. وجبة والثانية كمان مجانية راح تكون شاورما العربي، كمان الوجبة والثانية مجانيه. طبعا الوجبات راح تجي مثل ما هي، مثل ما شايفينها نحن على الطاولة بنفس النمط. سندويشه الشاورما كمان راح تكون السندويشه والثانية مجانيه. طبعا العرض راح يبلش بكره الخميس، راح يكون خميس وجمعه، سبت واحد، تمام؟ لهذا الاسبوع راح نحط التاريخ فوق، والموقع هو راح يكون باوفنباخ ام ماين بال Marktplatz هيرنشتراسه 22. اهلا وسهلا فيكم، بتشرفونا.